بصفة رسمية دائما، اما جوج حصص اما ثلاثة في الاسبوع بصفة دائمة دائمه. هاد الناس اللي العمر ديالهم يمكن يكون غير 10 سنين، يمكن 20 عام، يمكن 30 عام، يمكن حتى 70 حتى 80 عام، ولكن هاد الناس راه تيعملوا الرياضة بصفة مستمرة وتيشوفوا الاطباء ديالهم. النصيحه في رمضان لهاد الناس، الا كانوا عندهم حصص قبل الفطور، حصص قبل الفطور هي النصيحه، وهو ما خاصوش يعملوا شي تمارين اللي فيها مجهود كبير اللي يضيع كثير الكمية ديال الماء وديال القوه. خاصو يعملوا مجهود اللي تكون فيه فقط واحد ساعة وما يكونش فيه واحد المجهود اللي يضيع فيه، ويكون قريب للفطور باش يسالي التمارين ديالو ويمشي يفطر. وهاد الناس تنصحوهم يتسحروا، تيبقى المؤذن الفجر نص ساعة ويشربوا الماء وياخذوا كذلك عجائن اللي فيها طاقة كبيرة ياخذوها. وهاد الناس تنصحوهم الا يمكن لهم هذيك حصة الرياضة ياجلوها من مور الفطور راه احسن.